guys، شلونكم؟ مساء الخير، مساء يوم خميس جميل شفاف للطلعات للمات. انا اليوم حابة اطلع لان اليوم خميس، فهيك اتفائل من اطلع يوم الخميس تكون الطلعة فشي wow. فقلت اروح اشتري كم شغلة واجهز لل baby كم غرض ناقص، وبعدين اروح حابة هيجي اكل فد شي كلش طيب واخذ لي فرة في بغداد الجميلة وبعدين ارجع. بس قبلها لازم اتعطر بعطر كلش يكون ريحته طيبة وفواحة بنفس الوقت. خلينا نشوف عطر لهذا اليوم شنو راح يكون. Royal Blend، بس هالمرة مو ذاك الاسود، هالمرة يجي شفاف. انا بالنسبة لي Royal Blend هذا النوعية اول مرة راح استخدمها، لان هذاك الاسود اللي دائما اقول لكم هذا عطر الزناقين مستخدمته هواية، بس هذا الموديل، هذا النوع من كرم العطاء، هذا ما مستخدمته. قبل كل شيء اريد اذكركم دير بالكم من ال copy، لان ال copy ما بي لا ثباتي ولا نفس العطر. راح تنصدمون، حتقولون جيهان ليش قالت هذا كلش طيب واحنا اشتريناه لقيناه مو طيب؟ لان انتم يمكن تاخذون ال copy، فحتى تحذرون من ال copy، ال copy راح يجيكم اللوجو كله ذهبي. هذا copy وهذا هو الاصلي. شوفوا اللي يجي بيه اللوجو يكون هيك شكله كرم العطاء، وصفه ال sticker هذا الالكتروني يكون ابيض. فخلنا نفتح Royal Blend ونشوف شنو مكوناته. يلا بينا. اللي دافئ، قرفة، عنبر، مجموعة خليط تجنن موجودة بهذا العطر. أنا بس أريد أفتحه بسرعة أشوف شكله، لأن أنا من عشاق Royal Blend، من عشاق هذا العطر. wow، شوفوا الشكل والفخامة. الله، الله، ايش قد العطر فواح ويجنن. wow wow wow، شوفوا ايش قد elegant وراقي، عبالك قطعة ثلج او هيك يعني بهالخليط. لا لا خرافي، صدق عطر الزناقين. شوفوا يعني ال packaging زجاجي يجنن، والعلبة والتغليف يعني فلوسه بيه، حرفيا فلوسه بيه، وتوصل كل محافظات العراق وسعر كلش مناسب. فاني انصحكم تجربون Royal Blend، خصوصا رجال اعمال، سيدات مجتمع، كلش راح يلوق لكم لان هو كلش فخم. ورد السوس، البرقوق، التونغا، حبوب التونغا، عندكم هماتين الخشب، الكونياك، الفانيلا، هذني يجن بالخلطة مال هذا العطر، فمنطي الطباع كلش عالي وراقي و elegant. فاني هواية هواية اني يعني يجي بيه قرفة وخشب الصندل هماتين. يلا اخذي لزوجك هدية او انت تاخذ لزوجتك هدية، لان هو نسائي رجالي.